ترى والله ذبحتني، صار لك ساعة مقضيها علي، ابو بريس، عنكبوت، صرصر. مو هو هذا الغزل الوحيد؟ لا، هو شلون شيبوب قال هاي مالته؟ هاي. شوفي، انا واحد طالع الدنيا من عيني، فشنو؟ اريد وحده احكي وياها. وشنو هاي بلا؟ وانا ياها مالتي؟ شلون صاحب البنية بسرعة؟ أنا عندما رايتك اول مرة. لحظة لحظه، شنو رايتك؟ شنو اول مرة؟ بس اكمل اكمل. لا تكمل، انا راح ادخل اجيب لك الكريم ومن اشتري من عندكم بعد. شو ما دبرتها يا اخي؟ انت مو ثوبك هذا مال المصاحب والزحف على البنات. عنتر، هاي تسوي هنا؟ يما ليلى، ما اسوي شيء. جاي تتحارش بالبنات. واقف بالباب يا عيني. انت واقف بالباب، يعني دا تفوت من الباب، يعني دا تخطب. يعني انزل عليهم بباراشوت؟ شو يابا، الجماعة طالبين كريمات من امي، الكريمات ما جابت نتيجه، فقالوا شنو؟ قالوا ترجعهن وتجيب جيب جيب جيب. منو انتو؟ ست خيريه. ست خيريه. منو انتو؟ يعني انت على مودها جاي لهنا؟ طبعا، يعني مثلا شنو جاي عمود اتحارش ببيتها مثلا؟ ست، انا عنتر. عبله وين؟ حلو، يعني انت وعبله تجون لهنا؟ ادري هو مول وجانا وياه هنا. لا، بس الست شمرت على عنتر بن شداد ذاك القديم، مو بنت عم عبله؟ اي لا لا، ست عيني، انا مو ذاك عنتر الفارس، انا نزار الفارس. اوه يا نزار، انا عنتر شداد، كنت طالب عندك بالابتدائيه، مدرسه المعالي النموذجيه، تذكريها؟ تذكرت. الله. عنتر. صح. كانت وياك طالبه. إيه. اسمها؟ ليلى. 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 ليلى مالك يمكن. عافية. عافيه. وينها؟ صار بيها؟ أني. معقولة؟ ليلى حبيبتي، هاي شنو هاي؟ ما شاء الله عروسه حبيبتي، ما شاء الله ما شاء الله. يلا على الاقل خلي بنتك ترحب بي، انا ما حد رحب بي. حبيبتي ما شاء الله. اقول. نعم. هاي اللي تبيع كريمات امك؟ اي. انا اشتري منها كريمات، شد بشره، توخر التجاعيد، كل شيء معك. كلها expire. اي، الكريمات هن ال expire. إيه. الكريمات.